4 دبابيس بتاعت اجنحه اهو. وجاي رقبتين كده قطعتهم من صوص. وعندك يا ستي دول العضمايه اللي بتبقى شابكه ما بين الجناح والدبوسه بتاعت الجناح اهي. هاخد اللحم اللي فيها ده كله اهو، اللحم ده كله هاخده وهشيله من عليها، تمام. وهنا طبعا عندي دول الجلدتين اللي هم بتوع الرقبه، الجلدتين بتوع الرقبه اهو، بتوع الرقبتين يعني، تمام. تمام كده. اول حاجه هناخد بقى اللحم، هتمسكي بقى ايه اللي هي العظمه دي، شيلي كل اللحم ده اهو بالشكل ده. هشيل كل اللحم وارجع لكم تاني اهو يا حبايبي. بعد ما خليت اللحم منها، بصوا ادلي شويه اللحم الحلوين دول الاربع